بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة لقطاعات المنشآت الحديدية زي ما حضراتكم شايفين دبليو شيب وام شيب واس شيب واتش بي شيب وسي شيب وال شيب دبليو تي شيب واس تي شيبس وهولو سيكشن اتش اس اس شيب والبايبس، وفي طبعا الانجلز وفي منها دبل انجلز. فالرمز دبليو ده اللي هو بيسموه وايد فلانج بيمز، اللي هو زي ما حضرتك شايفين اللي هو الاي بيم بتاعنا. الميسيلينيوس بيمز اللي بيرمز اليها بالرمز الام برضو اي بيم، بس الويب بتاعها بيكون رفيع. الاس شيب بيبقى فيها ميل من الفلانج متجه الى الداخل. الاتش بي دي مخصصه للبيرنج بايلز للخوازيق. السي الستاندرد سي تشانل. ال طبعا معروفه اللي هي بتاعت الزاويه. دبليو تي يعني اللي هي جايه من سيكشن دبليو بس قصها، يعني جاء عند الدبليو شيب وقصها 2 فبسموها دبليو تي يعني اللي جايه من الدبليو. والاس تي اللي هي تي سيكشن بس جاي انه قاصص جزء من الاس شيب، فهو بيقول لك دبليو تي كات فروم دبليو شيب. الام تي يعني التي اللي جايه من الام اللي هي جايه من الميسيلينيوس، والتي اس اللي هي التي اللي جايه من الاس شيب. السكوير هولو ستراكشرال سيكشن والراوند شيب والبايبس. برضو هنشوف الفروقات. الوايت فلانجت بيمز الاس تي ام ديزيجنيشن بتاعه اس تي ام اي 992. الاف فيلد من 50 ل 65 والاف التيميت رابتشر 65. الميسيلينيوس بيمز الاس تي ام ديزيجنيشن بتاعتها اي 36. الاف فيلد بتاعها 36 والاف التيميت رابتشر من 58 الى 80. وكلهم برضو زي ما اتفقنا ان الاي بيساوي 29000 كي اس اي كيلو باوند بير سكوير انش. خدنا قطاع من احد الدبليوهات، وعلى سبيل المثال قلنا دبليو 44 في 335. الرقم ال 335 هو يعني الوزن لوحدة الطول. الاريا بيديها لنا بالانش سكوير 98.5 انش تربيع. الدبث اللي هو التوتال دبث بتاع الويب مع الفلانش من اول فوق لغايه تحت. الثيكنس بتاع الويب بيسميه تي دبليو زي ما حضرتك شايفين في دبليو 44 335 هو 1.03 انش. ده الويب اللي هو الجزء ده تي ويب. وتي ويب على 2 هو بيدي لك تي ويب على 2 وبيقربوا لأقرب 7 على 16 أو 16 المقام على 16 أو على 8. الفلانج بيسميه بي اف اللي هو عرض الفلانج بي اف بالانش. والتخانة تي اف اللي هو الجزء بتاع الفلانج زي ما حضراتكم شايفين. الكي اللي هو الجزء اللي بينتهي عنه الميل، هو بيمشي جزء افقي وبيعمل جزء راوند بينتهي بالكي، فبيدي لك الكي فاليو عند نهايه الدوران. الكي 1 اللي هو الجزء الدوراني في الاتجاه الرأسي، في الاتجاه اللي هو بعدا من محور واي اللي هو المحور الرأسي. التي اللي هي جزء من نهايه الراوند على الويب الجزء الفوقاني للجزء التحتاني. وهنا في حاجه اسمها وركابل جيج. بيقول لك the most commonly used shapes الاكثر شيوعا اللي هي الدبليو شيب، وهي دبلي سيمتريكال. في حاجه دبلي سيمتريكال يعني لو جيت من محور اكس هتبص تلاقي في تماثل فوق اكس وتحت اكس، ولو جيت من محور واي هتلاقي على يمين الواي وعلى شمال الواي في تماثل، فبيسموه دبلي سيمتريكال. The flange faces are essentially parallel with inner flange distance for most of the groups with constant dimension. There is some variation due to roll wear and other functions.
وهنا الجدول المقارنة لما بتحسب باوند بير فوت والمقابل كيلو جرام للمتر. يعني الدبليو 44 في 335 اللي هو الوزن الترم الثاني اللي هو بيكون الوزن بير يونت فوت، وحدة وزن بالباوند لكل وحدة طول فوت بالظبط. الخصائص بتاعتها إذا اشتغلتها مترك فيبقى المقابلة ليها دبليو 1100 في 499، بس 499 هتبقى كيلو جرام المتر. ودي قدام حضراتكم الأنواع المختلفة من الشيبس، والمناظر من الاس اي يونتس بالمليمتر مضروبة في كيلو جرام بالمتر. ايه الفرق بين الدبليو والاس؟ بيقول لك بالنسبه للفلانج ويدث اوف ذا اس از ليس. الاس هو الاثنين زي الاي بيم، لكن الاس شيب العرض بتاع البي فلانج اقل. وبعدين بيقول لك بالنسبه للانر فيس اوف ذا فلانج having slope approximately 16 درجه و7 من عشرة. في حاله الاس بيبقى نازله سلوب 16 و7 من عشرة درجه. في حاله الدبليو الجزء الاكبر من الفلانج بيبقى خط مستقيم يعني متساويه السماكه، والجزء القرب الاخير بيبقى جزء راوند. بيقول لك theoretical depth is the same as the nominal depth. فعلى سبيل المثال فإن 510 في 1100.1 بيساوي النومينال ديبث اللي هو الدبث الكلي 510 ملي في الوزن 111.6 كيلو جرام المتر، اللي هو يناظر الاس 20 في 75، 20 في 75 في حالة الفوت الانش، والوزن اللي هو باوند بير فوت. ايه الام شيب؟ بيقول لك they are doubly symmetrical، برضه doubly symmetrical متماثله بالنسبه للمحور اكس والمحور واي، والنوع اللي هي لا يمكن تمييزها كدبليو او اس فسموها ام. يبقى الام اللي هي لا تخضع الى قائمه الدبليو او الى قائمه الاس فبيسموها ام، اللي هو اختصار لميسيلينيوس. وقال لك في تقريبا 20 لايت ويت شيب كلاسيفايد از ام. على سبيل المثال ام 360 في 25.6 من عشرة، فهي عبارة عن سيكشن العمق الكلي بتاعه 360 ملي والماس 25.6 من عشرة كيلو جرام المتر، والمقابلة ليها ام 14 في 17 من عشرة. ام 14 يعني الارتفاع الكلي 14 انش والوزن 17.2 من عشرة باوند بير لينير فوت. بالنسبة للسي، سي شيب معروفة عندنا. بالنسبة للسي تشانل عندنا فلانج وويب. الجزء اللي هو الخاص بالسي تشانل بي فلانج موجود في الجدول. فلانج ادي البي فلانج، والافريج ثيكنس للتي فلانج. وبالنسبة للويب الخانة بتاعته من عبارة عن الثيكنس وتي ويب على 2. بالنسبة للويب بنحسبه من التوتال ديستانس اللي هي كابيتال دي. عندنا في كذا طريقه لحسابه. في جزء كابيتال تي اللي هو نهايه السلوب من الاثنين، ادي حساب الكابيتال تي. الاريا موجوده في الخانه الاولانيه، فعندي مثلا سي 15 في 50 يبقى الاوفرول هايت تقريبا 15 انش اللي هو الدبس دي والوزن 50 باوند بير فوت. ودي باقي الخصائص المختلفة وقيم الكي اللي هو نهاية السلوب لغاية الأبر فلانج، والتي اللي هي زي ما قلنا المسافة بين الكي السفلية والكي العلوية. التيبل 1.4 ده من ال AISC تيبل American Institute of Steel Construction. ال HB اللي احنا قلنا بتاعت البايلز بيرنج بايلز عامله زي الاي بيم. الجزء الاولاني اللي هو الرمز بتاعها ال HP 18 في 204 يبقى الاوفرول ديبث 18 انش تقريبا ابروكسيمت، لان اول واحده في الجدول 18.8 انش اللي هي الكاب اللي هي الدي.
وهنا في سلوب وجزء راوند، جزء الكابيتال تي اللي بين نهايتين الراوند، وده بالنسبه لمقاسات الويب ومقاسات الفلانش والديستانس المختلفه بالانش لكل عنصر من العناصر. استكمل بالنسبه للام سي الميسيلينيوس سي شيب، برضو النومينال ويت بالنسبه له. والخصائص الثانيه ان كل جدول من دول بيبقى مكون من قسمين، القسم الاولاني اللي هو بتاع البريدث بتاع الفلانش والويب والكي والتي، الجزء الثاني بيشمل زي ما حضراتكم شايفين النومينال ويت وقيم الاستراكشرال سيكشن الاستيك مودولس سيكشن اللي هي الاس اكس والزد ان شاء الله هنتطرق اليها اللي هي البلاستيك سيكشن مودولس، الار اللي هو الريديوس اوف جيريشن اللي هو الاي على الاي تحت الجذر، يبقى الاس ده اللي هو الاستيك سيكشن مودولس، الار ريديوس اوف جيريشن، الزد اللي هو البلاستيك سيكشن مودولس. ده بالنسبه لحوالين محور اكس اللي هو المحور الافقي، وحوالين محور واي بيديني بقى البروبرتي سواء كان الانيرشيا حوالين الواي ودي بتبقى اقل من الانيرشيا بتاعت الاكس. الاس برضه هو الاستيك سيكشن مودولس بالانش كيوب، الار راديوس اوف جيريشن الجذر التربيعي للاي، الانيرشيا حوالين الواي في الحاله دي على الاريا، والاكس بار والزد البلاستيك سيكشن مودولس، والاكس بي الجي اللي هي العناصر الخاصه بالتورشن واللي هتظهر معانا باذن الله في موضوع الباكلينج اوف بيمز، التورشن الجي والسي دبليو والار نوت والكابيتال اتش. ده الجدول اللي جنبه هو تيبل 1/7 اللي بيتطرق الى الزوايا، برضو حصل ضرب 8 في 8 لان ده ايكوال انجل 8 في 8 في 1.18، ده هنا بقى بيتكلم عن التخانه، الكي فاليو، وهنا الويت باوند بير فوت، هنا الاريا. وبالنسبه لمحور اكس العناصر بتاعته الانرشيا والسكشن مودولس، الاستيك سكشن مودولس وبلاستيك سكشن مودولس والواي بار بالنسبه لهذا القطاع. دبليو تي اللي هي تي المأخوذة من قطاع دبليو ومقاسات بتاعتها زي ما حضراتكم شايفين عندنا. غير اسم الويب سماه ستيم واصبح هنا البي فلانج والتكنس بتاع الفلانج، واما الستيم اللي هو الجزء الرأسي، وهنا الاريا والدبث والديستانس المختلفة. المقاس هنا دبليو تي 22 في 167 ونص، 22 اللي هو الدي الاوفرول ديبث، وده الجزء المقابل ليه العلاقة بين نفس قطاع الدبليو تي في حالة الباوند وفي حالة الاس اي ايكويفالنس. فبيقول لك دبليو تي 205 في 29.8 اذا structural تي with nominal depth 205 ملم والماس 29.8 كيلو جرام بالمتر، ودي بتيجي نتيجة قص قطاع دبليو 410 اللي هو ضعف هنا 205 ضربها في 2 يبقى قصصها من دبليو 410 وطبعا ضعف الوزن لأن الكثافة واحدة 7.85 في 59 ونص سيكشن فروم دبليو 16 في 40، ده المقابلة ليه دبليو 16 في 40 بتقابل دبليو تي 205 في 29.8. هنا بيعمل سمري للفروقات المختلفة، بيقول لك دبليو 27 في 114 is W section approximately 27 inch deep تزن 114 باوند بالفوت. بيقول لك ان اس قطاع اس 12 في 35 هو قطاع اس 12 انش اللي هو الجزء الاولاني ديب والوزن 35 باوند بالفوت. الاتش بي 12 في 74 هو عبارة عن بيرنج بايل سيكشن ابروكسيمتلي 12 انش عمق ووزن 74.
Bearing piles are made of regular W rolls but with thicker webs to provide better resistance to impact. عشان لو هو بيدق الخازوق فبيعمل thicker web. بيقول لك الام اللي هو الميسلينيوس سيكشن 8 في 6.5، هو ميسلينيوس سيكشن 8 انش ديب ووزن بتاعه 6.5 باوند بير فوت. بيقول لك ان هو one of a group of doubly symmetrical H shape that cannot by dimension be classified as WS or HB. الام الميسلينيوس اللي لا يمكن انه يتحط تحت الكاتيجوري بتاع ال W او ال S او ال HB. الجزء اللي فات ده كان هوت رولد. الكولد فورمد شيب اللي هي الحاجات المعموله على البارد فبيظهر منها اشكال زي التشانل والستيفند تشانل والزي اللي هو حرف زد والستيفند زي اللي تخينه شويه، الهات اللي عامل زي القبعه وحرف السيجما والانجل. دي بتتميز بخفه الوزن والاستعمالات المختلفه في المنشآت. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.